خريج من قسم اللغة الأردية كلية اللغات والترجمة جامعة الأزهر. وشغال حاليا مترجم هندي وأردو صحفي، ودرست كورسات حوالي سنتين أو أكثر من ذلك يعني. فكنت حابب أعمل مجموعة فيديوهات بالإضافة إلى الفيديوهات التعليمية في القناة بتاعتي إسلام شحتة، أو تقدر تكتب تعليم اللغة الأردية مع إسلام على اليوتيوب. فكنت حابب أعمل مع بداية الدراسة نوعية جديدة من الفيديوهات نقدر يعني نعرف فيها إيه هي الأردو، ونعمل إيه في الأردو، وإزاي نتعلم أردو صح، وإزاي نتقن الأردو يعني، وما نضيعش لغة يعني من تحت إيدينا بمجرد إن هي مفيش فيها شغل. أول نقطة، الأردو هي لغة الهند وباكستان، بيتكلم بيها الهند وباكستان. احنا بندرس في الجامعة بندرس الأردو اللي هو بيكتب بالخط العربي، أما الهندي هو نفس النطق ونفس الكلام، بس بيكتب بحاجة اسمها الخط الديوناجي. فأنت في الكلية هتتعلم أردو، فبالتالي هتقدر برضو تتعامل مع الهنود، بس مش هتقدر تكتب إلا إذا موجودة تقريبا في جامعة عين شمس حاليا هي بتعلم الديوناجي. فنرجع بقى لإنك تعليم اللغة. أنت داخل لغة، يعني احنا لما كنا دخلنا من حوالي 4 أو 5 سنين ما كانش في حد يقول لنا يعني ايه اردو. كنت لما تقول له لحد انا داخل اردو يقول لك اردن، يعني بتلاقي يعني افيهات كتير وتعليقات كتير وكومنتات سخيفة كتير. فطبعا لازم تتلاشاها علشان تقدر تكمل المجهود بتاعك، وعشان تقدر تكمل حياتك ومفيش كلمة توقعك. اما دلوقتي حاليا هتلاقي في ناس كتير بتتكلم عن الاردو، وهتلاقي فيديوهات كتير على اليوتيوب، وهتلاقي كتب، وهتلاقي وسائل كتير تعلمك اللغة بطريقة سهلة وبسيطة وفي اسرع وقت ممكن. بس اهم حاجة يكون عندك انت الارادة تكون طالعة من جواك، انك انت اللي عايز تتعلم اللغة، وتعتبرها يعني زيها زي اي لغة هتبدأها من الصفر. دي لغة انت هتبدأها من الصفر، فبالتالي لا حرج عليك انك تتعلم من الاول الحروف الف باء لحد اخر حرف بكلمات، وبتنزل بيها كمان بتحفظ بيها زي ما كنت في ابتدائي وحضانه وهكذا. فده مش عيب خالص انك تبدا كده، لانك انت لو عشان تتميز لازم تبدا من الصفر. تاني حاجه، اللغه يعني، او اول حاجه بتيجي في عقل الناس اللي هي لسه داخله اول سنه، او لسه داخله اي قسم ايا كان، وبالاخص الاردو، هو انا هشتغل بيه؟ هو في شغل؟ هل هلاقي لما اخلص شغل؟ هل انت اصلا، يعني ده سؤال مني انا، هل انت بقيت كويس في اللغه علشان تدور على شغل؟ هتقولي لا. هل انت اصلا لسه درست اللغه؟ هتقولي لا. يبقى اذا انت ما تعرفش مستقبل، لان المستقبل بيد ايه؟ بمين؟ بايد ربنا. فبالتالي انت لازم اول حاجه، بما انك خلاص ربنا وفقك او وجالك القسم ده اختيار من ربنا سبحانه وتعالى، فانت لازم تعمل مجهود زياده عشان تثبت ان اللغه دي فيها شغل، ان اللغه دي تقدر تعمل منها حاجه مش ميته زي ما الناس كلها بتقول. لا، في شغل. هتقولي في هقول لك في شغل كتير كمان، بس اهم حاجه تكون انت عارف تشتغل. لان في ناس كتير قبلك، في ناس كتير قبلي، في ناس كتير بعدي حاولت تدور على شغل، وموجود الشغل بالاردو بس ما وفقتش فيه. ليه؟ هي مش عندها، او ما عندهاش اللغه الكامله، او ما تعرفش اللغه كامله ان هي تقدر تبدا بيها شغل. فبالتالي انت اول حاجه لازم تعملها انك تفكر ازاي تكون كويس في اللغه. هو ده اهم المحور بتاعك، انت ازاي تكون كويس، سواء اللي في ازهر، سواء اللي في عين شمس، سواء في اللي بياخدها لغه تانية في القاهره او طنطا. فانت ازاي تخلي اللغه دي هي كويسه عندك. فانت لازم تسعى بدايه من حضور محاضراتك، لان محاضرات الجامعه مهمه جدا بالذات في اللغات. ولو غبت محاضره او فوتت محاضره هتلاقي الدنيا كلها بتتراكم فوق دماغك. ليه؟ لان انت المحاضره دي كانت مبنيه على نقط، المحاضره الثانيه مبنيه على المحاضره الاولى، فلو انت فصلت بمحاضره بين محاضرتين هتلاقي نفسك وقعت. فانت اول حاجه لازم تفكر فيها انك تحضر محاضرات، انك تحاول يعني تبحث بنفسك. انت دخلت وصلت لمرحله في الكليه 70% عليك، او يمكن 80% عليك، والدكتور مش هيعمل لك اكتر من 20%. فبالتالي انت اي لغه ايا كانت، مش بس الاردو، لا اي لغه ايا كانت انت ليك فيها، انت بحثك ومجهودك انت، ويعني كل شغلك انت عليك 80 او 70% بالكتير قوي.
فان شاء الله احنا مع بدايه الدراسه هنبدا نعمل فيديوهات تعليميه جديده بالاضافه للفيديوهات الموجوده في القناه، وطرق جديده لتعليم اللغه وتعليم الترجمه وازاي تكون متميز فيها. بس دي كان فيديو تعريفي او تشجيعي للناس اللي داخله ان شاء الله اللغه الارديه مع بدايه العام الدراسي الجديد. واحب اقول لكم كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله تكون بدايه موفقه لكل اللي داخلين جداد، وزي ما يكون بدايه صحوه للناس القدامى ان هم يقدروا يرجعوا اللي كان في دماغه ان مثلا مش هقدر اكمل في اللغه، مش هقدر اعمل في اللغه، مش هقدر، ان هو يرجع ويكون كويس ويراجع نفسه ويراجع مجهوده ويراجع كل حاجه هو عملها قبل كده. وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات جايه كتير، وشكرا لكم وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.